ستيدو فلوغ. السلام عليكم البنات، نتمنى تكونوا كاملين على خير وبخير. المتتبعين ديالي، ما تصوروش عرفتي اليوم شنو وقع ليا. جيت نحمي عجينه الخبز وكرستها وجيت نحميها. عرفتي يلاه البنات انا خشيت الخبز في الفران وعرفتي راه هبط ليا الفران. عرفتي واحد الصدمة، هانتوما تشوفوا في التالي ديال الفيديو. المهم دابا انا كنوريكم راني ريبت الفران كله، راني عاودت له بنيت له ديك النص ديال السور التحتاني. هانتوما كتشوفوني يا البنات، درت له ديك الحديد من التحت. المهم الناس البوادي راه حتى يعرفوا كيفاش يبنيو هكايا الفرنه. المهم راه تنديرو ديك الحديد كنسقفوه دابا باش نديرو عليه التراب وداكشي باش ما يبقاوش يخرج لنا العافية من الفوق. المهم البنات هانتوما الى عجبكم هذا المحتوى ما تنساونيش من like وما تنساونيش من ال j'aime ديالكم. j'aime j'aime وليتو خميمو مع اختكم وصال. باش كتكوني كتحمي الخبز. هانتوما البنات المهم راه تنسقف تنطامي هادوك مزيان. ما ترمي اختي الخبز كاع تخسريها. هانتوما ديك السطل هكاك ديال الداخل ما يبقاش على الحجر ديال المرأة تنفزك فيه التراب تمايا وكنلطمو به، يعني سهلة ماشي شي حاجة صعوبة. المهم حتى نتوما قولوا لي كيفاش كديروا تسكدوا الفرن ديالكم. هانتوما المهم انا راني درت له ديك الحدايد وراني رويت التراب عاوتاني كنولي كنسقفو من الفوق. اختي تشوفي الفران كيفاش. ما تنسينيش اختي مشي j'aime ومشي like و j'aime j'aime وليتو خميمي مع اختك وصال. المهم المتتبعين ديالي، هانتي اختي هانتي انا كنشارك معكم الطريقة ديالي بسيطة في الفرنه باش صاغبتها، يعني عشية صاغبت الفرنه ديالي. هانتوما البنات معايا تشوفوا شنو وقع ليا في التالي ديال الفيديو. ديك التراب راه مرويه، هانتوما ديك الرماد راني خرجته من الفرنه فاش رات ليا، راه كنت طالقه فيها العافية فاش رات ليا الفرنه، يعني صافي خرجت منها داك الشيء كامل. عرفتي راني تصدمت فاش هبطت ليا الفرنه، ما تصوروش البنات شنو وقع ليا والله. باش يخرج لنا العافية من الفوق. هانتي اختي هانتي، المهم انتي حنك يا اختي ما تحنك حنك، ضرب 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 ضرب. بغيت لك هانتوما البنات كتشوفوا معايا.